حذر وزير النفط والمعادن الأستاذ ذياب محسن بن معيلي من كارثة بيئية نتيجة تسرب النفط الخام من الخزان العائم في سفينة صافر المتواجدة حاليا في ميناء رأس عيسى، والتي تحتوي على أكثر من 1,140,000 برميل من النفط، محملا التحالف مسؤولية أي كارثة بيئية متوقعة. وأكد وزير النفط والمعادن أن استهداف الموانئ والمنشآت النفطية جريمة تتنافى مع كل الأغراف والقوانين الدولية، وسيكون لذلك نتائج كارثية على مختلف المستويات وخاصة على الجوانب الإنسانية. وأشار إلى أن قطاع النفط ملك للشعب اليمني ويرتبط بحياة المواطنين واحتياجاتهم الضرورية، ومشددا على ضرورة إبعاد هذا القطاع عن دائرة الاستهداف، وداعيا الأمم المتحدة إلى الاطلاع بدورها والعمل على تسهيل انسياب المشتقات النفطية وإيقاف استهداف الموانئ والمنشآت النفطية لتخفيف الأوضاع الإنسانية الصعبة على الشعب اليمني.